ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. وقال تعالى: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله المولانا العظيم. عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا رأس كل خطيئة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هذه اللذة الموت، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. إمام الأولين الآخرين، نور عالم رحمة للعالمين. إمام الأولين الآخرين، بحر الصدغر رحمة للعالمين. শুধু দাস রহমাতাল লিল আলামিন, মসজিদে ও শুধু হামারো জমিন। সাইয়্যিদুল কাউনাইনি খতমুল মুরসালিন, আখিরামত বুদে ফখরুল